تأسس النادي الأهلي في البداية كنادي ثقافي واجتماعي يجتمع فيه الوطنيون المقاومون للاحتلال الإنجليزي، ثم أصبح أعظم ناد في إفريقيا. الكابتن محمود الخطيب سجل رقما قياسيا كأول لاعب يسجل 3 هاتريك في إفريقيا. كان أول كابتن للنادي الأهلي أحمد فؤاد أنور، ويعتبر حسين حجازي أول أسطورة للنادي الأهلي. كان شعار النادي في البداية تاجا ملكيا يعبر عن الحكم الملكي، ثم تم إزالته بعد انتهاء الحكم الملكي. كان أول راعي للنادي الأهلي هو منصور شيفروليه. بعد كرة القدم تأتي لعبة الكرة الطائرة في الإنجازات. الجنسية الأكثر لاعبا في النادي الأهلي هي النيجيرية ب6 لاعبين، تليها الغانية ب5 لاعبين، ثم الأنغولية ب4 لاعبين، وفلسطين ب4 لاعبين، والبرازيل ب3 لاعبين. أكبر انتصار للأهلي في الكأس كان على الجونة ب13 هدفا مقابل 0، وأكبر انتصار في الدوري كان على الإسماعيلي ب8 أهداف، وأكبر انتصار في إفريقيا كان على فريق أطلع برة، وعلى المستوى العربي كان على الفريق الصومالي ب9 أهداف. يعتبر سعد زغلول أول رئيس شرفي للنادي، وكانت أول عضوية لامرأة هي أم كلثوم. نتمنى الاشتراك في القناة لتشجيعنا على تقديم المزيد.